كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. نبداو la vidéo بالصلاة على نبينا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. la vidéo ديالنا ديال اليوم التحدي اختي اللي درنا مع بعضياتنا في دابا شهر باش درناه. حطينا 100 درهم، حطينا 100 درهم، كنا كنحطو 200 درهم في العيد الاضحى، ولكن ولا كيجي غالي بزاف. كنحطوها في الشهر 200 درهم في الشهر، وكنزيدو شوية من التحديات اخرى وشوية من الميزانية العامة، ولكن دابا ولا كيجي غالي. شنو قررنا؟ غنديرو طابلو هكا ديال 5000 درهم. 5000 درهم بعدا على الاقل غادي ديري هاد الطابلو هذا، وغادي تحطي وغادي تلقاي ان شاء الله في العام الجاي لا حيانا الله غتلقاي 5000 درهم 100% غادي تجيب لك الحولي ديالك. المهم حنا 5000 درهم غادي نديرو عليها هاد التحدي هذا. درتو لكم ديك المرة وبديت حطيت هنايا 100 درهم وحطيت 10 دراهم. ها هي 100 درهم، ها هي باقا هنا. دابا عندي 100 درهم اخرى، انا ما حطيتش من الشهر مني فات العيد الاضحى لدابا، حيت كنت مسافرة وكان التحدي ديال السفر، واللي كيشوف la فيديوهات ديالي ومشترك معايا راه غادي يعرف التفاصيل كاملة، راه كاينه في القناة. واللي كتشوف القناة الاول مرة كنتمنى اختي تزوريها وضربي طليله وراه غادي تعجبك ان شاء الله. وما تخلي بغي نقول لك خلي لي j'aime، خلي لي تعليق زوين بحالك. دابا غادي نبداو. قلت لكم علاش ما حطيتش في هذه المدة هذه. حنا دايرين هذا الطابلو هذا فيما كان عندك الفلوس او درتي التحدي من الميزانية ديال المطبخ ديالك او الميزانية العامة، حيدتي واحد 50 درهم، 20 درهم، هنا 10 دراهم. هنا في اول شهر كنزعمو شوية كنديرو 100 درهم ولا 200 درهم. عندنا صف فيه 200 درهم والصف هنا فيه 100 درهم. هادو هما اللي شوية قاصحين شوية غتحطيهم في راس الشهر. اما بالنسبة لهاد الصفوفه هادو كاينين 50 درهم، 50 درهم، 20 درهم، 10 دراهم، 20 درهم. فيما وجدات لك جيبيها اختي وضربي عليها وحطيها في التحدي ديال العيد الاضحى، لحقاش ولا كيجي غالي كي قلت لكم. دابا توفرت ليا 100 درهم شيطتها الصراحة من السفر. ضروري كندير واحد الحيلة الا بغيتوها غادي نشاركها معكم. ملي كنكون مسافرة وتندير التحدي ديال السفر ديالي لابد كنرد معايا شي حاجة، يا اما 100 درهم يا اما 200 درهم. المهم الطريقة الا بغيتوها نديرها لكم في la vidéo. دابا غادي نحطو اختي هاد التحدي ديالنا. وجدات لينا هاد 100 درهم غادي نحطوها، ها هي غنضربو عليها هنا وغادي نديروها في الجوا ديالها. ديري الجوا، ديري ها هي اختي. دابا ولات عندنا 200 درهم هنايا غير بالضحك، ها هي ولات عندنا 200 درهم. انا دابا الحمد لله جينا من السفر، درنا التحدي ديال السفر، جينا اللهم لك الحمد. دابا غيبداو عندي انا التحديات. بالنسبة للمدرسة الاب ديالهم هو اللي مكلف بهم، اما بالنسبة لهادشي التحديات وداكشي والميزانيه العامة، انا عندي الميزانية العامة كنقسم داكشي على حسب المناسبات، على حسب كل حاجة كندير ليها بلاصتها، كل حاجة كنحط ليها بلاصتها. المهم دابا جا وقت التحدي ديال العيد الكبير. درت هاد 100 درهم غنضرب عليها اختي. شوفي تاني مني يكونوا عندك تخرجي تقداي، بحال دابا كتقداي الاسبوع غتشيطي واحد 10 دراهم تجي تضربي على هنا. خلصتي الضو شاط لك واحد 50 درهم ولا 40 درهم غتجي تضربي على 20 هنا و20 هنا وانتي غادية. بالنسبة لهاد الشيء الصغير، اما بهادو الكبار حاولي تدخليهم مرة في الشهر، اولا كنتي خدامه الخدمة ديالك حره راه غادي تاخدي هاد القدر الكبير هو اللي تحطي. حطي 200 درهم، حطي 300 درهم على حسب، زعمي شوية زعمي باش هاد المناسبة ديال العيد ما تجيناش اختي صعيبة بحال هذه اللي دازت. هاد المناسبة اللي دازت علينا ديال العيد بصراحة كلشي تأزم، كلشي كاع داك البروغرامات اللي كنا ضاربين الحسابات ديالهم كلشي مشى لينا في ال zéro، لان الاكثرية الناس ما عيداتش، الله يحسن العوان. المهم اختي هاد التحدي مزيان، بداية اختي دابا الا كنتي كتشوفي القناة الاول مرة ولا فيديو الاول مرة، بداية اختي ديري هاد الطابلو هذا وبداية. المهم 5000 درهم العيد الكبير الجاي باذن الله. راه بحال هكا كنديرو بحال نقطة نقطة حتى تيحمل الوعد، كنديرو 5 دراهم، 10 دراهم، 20 درهم، كتجمعيها كتعطيك واحد 50 درهم ولا 100 درهم، كتجيبيها تحطيها هنا وديري التحدي ديالك. ها انت غتبقاي بشوية بحال النميله، كتبقاي تجمعي بالحبه بالحبه تبارك الله حتى كتعمر النملة، كتعمر داك الغار ديالها بالحب ديال الاكل ديالها. مني كيجي الشتا وكيجي الحال بارد وهذا ما كتلقايهاش كدور، كتلقايها عندها رزقها في المحل ديالها. داكشي علاش حنا نتاخدو بالاسباب ونتاخدو بالعبر بحال هكايا. ديك النميله كناخدو منها بزاف ديال سبحان الله ديال العبر، كتلاحم مع بعضياتها، كيمشيو في الصف مع بعضياتهم، كيعمروا المخزون ديالهم ديال الصيف باش في الشتاء راكم عارفين. المهم انا تنقول لكم هاد على سبيل المثال هذه قصة. حنا غنديروا التحديات ديالنا باش يجي العيد الكبير ان شاء الله. تخيلي دابا ها انت درتي هاد الطابلو بشوية بشوية عليك حتى كملتيه وجا العيد الكبير، صافي ها هو بحال ها هو غدا العيد الكبير اولا بعدو. المهم سيمانه ولا هذا تيبداو الناس يشريو. جيتي انت لهاد الظرف ديالك غادي تلقيه بحال اش غنقول لك، بحال شي حد جا وجمعو عطاه لك، وانتي راك جمعتي وتابرتي وتمحنتي ودرتي نقطة بنقطة حتى عمرتي هاد l'enveloppe هذا ديال العيد الاضحى. علاش اختي؟ باش نمشي انايا، كاينين الناس اللي هزوا الكريديات، كاين الناس اللي باعوا الاثاث ديالهم، كاين بزاف ديال الاشكال والانواع. شفتوا داك النهار الاخراني كاع ما بقاش الحولي كاع، كي عندك الفلوس كي ما عندكش، زعما راه ولينا في واحد الظروف راها خايبة. من الاحسن نديروا التحديات ونتغلبوا على هذا الشيء كامل، نتغلبوا عليه بهاد التحديات. راه درت لكم التحدي ديال السفر، كنحطوا 20 درهم كل مرة، فيما طاحت ليا 20 درهم كنحطها. المهم السفر يلاه بديناه، حيت كملتو كنبدا اي مناسبة نكملها غنبدا، ما يمكنش ترخاي ولا تقولي بصافي انا ساليت هذا راه ما جاياش مرة اخرى. الله يرزقنا الصحة والسلامة، جاي ان شاء الله كل خير. ديما كوني متفائلة، ديما كوني عندك الطاقة الايجابية باش تغلبي على هاد المناسبات هادو اللي ولاو كيجيو متابعين وكيجيو صحابين. اختي انا شاركت معك التحدي، الا كنتي عاد باديه انت بداية معايا. يلا حطينا 100 درهم الاولى و100 درهم الثانية، وهذه 10 دراهم يلا حطيناهم هادو، وباقي العيد الكبير راه شفتو يلا فات دابا غير.